السلام، معكم مروان بشار. فيديو جديد. هذا الفيديو هذا غادي يكون من playlist بنك الصفاء اللي غادي نشرحوا فيه كيفاش نديروا اضافه مستفيد او لا ناجوتي واحد ال bénéficiaire في الحساب ديالنا باش نديروا له virement في اي وقت بغينا او لا دابا، ما كاينش مشكل. اول حاجة غادي ندخلوا application الصفا موبيل، ومن بعد ما كندخلوا application الصفا موبيل كنهبطوا لتحت كنلقاو virement، كنكليكيو عليها. الفوق كاين واحد الايقونه ديال الشخص حداه plus زائد، كنكليكيو عليها وكنجيو لهنايا كنكتبوا السمية ديال ال bénéficiaire اللي غادي نديروا له اضافه. وقبل كتكون اصلا خصك تجيب ال RIB ديالو ضروري، يعني قبل ما دير هاد العملية يكون عندك ال RIB ديال الشخص اللي غتصيفط له، وال RIB اللي متكون من 24 رقم. من بعد ما كندير السمية اللي باغي نضيف بها هاد المستفيد كندير coller le RIB اللي جبت. بالنسبة لهاد les icônes بجوج ديال appareil photo و galerie كيتحتاجوا في حاله وحده. الا كان الشخص اللي ديروا له دابا اضافه عطاكم داك ال QR code ديالو اللي خاص بديال بنك الصفاء، كديروا له اما upload من غاليري اما كتسكانيوه مباشرة الا كان حداكم، والمعلومات كيتكتبوا بشكل اوتوماتيكي ما غاديش تحتاجوش تكتبوهم نتوما يدويا. donc انا في هذه الحالة جبت المعلومات يدويا، كندير continuer، كنكونفيرميو هاد l'opération هادي، غيجينا واحد l'OTP كنكتبوه. من بعد ما كنكتبو داك l'OTP اللي وصلنا كنديرو confirmer. كما كتشوفوا demande effectuée avec succès. صافي دابا راه تزاد عندنا ال bénéficiaire. كما كتشوفوا مباشرة كيوصلكم واحد ال mail كيقولوا لكم باللي راه تزاد واحد ال bénéficiaire في الحساب ديالكم. هذه بس زوينة بنك الصفا، اي opération دارت في l'application soit virement soit يعني bénéficiaire زدتيه كتوصلك mail عليه. donc دابا حنا باش نتاكدوا على اننا درنا له اضافه كنجيو لهنايا الاول كنختاروا ال compte ديالنا، كنختاروا ال bénéficiaire، كنجيو لهنا voilà كما كتشوفوا ها هو عندي هنايا بشار البنك عليك. صافي دابا نقدر انني ندير virement بطريقة سهلة. donc دابا راه عندي هذا ال bénéficiaire هذا. هذه هي الطريقة باش كنكونوا درنا اضافه لاي مستفيد. شباب كما شفتوا بطريقة سهلة درنا اضافه لواحد المستفيد، يعني اجوتينا واحد ال bénéficiaire. الفيديو كان خفيف ظريف فقط كيفاش ناجوتي واحد ال bénéficiaire. الفيديو الجاي ان شاء الله غادي يكون على كيفاش نمسحوا هذا ال bénéficiaire باش يكون شرح واضح الاخوان، ما كنحاولش نطول لكم في الفيديو اللي كيكونوا قصار عادي، المهم المعلومة توصل. هادشي اللي كان الاخوان في الفيديو ديال اليوم. الا عجبكم الفيديو واستفدتوا ما تنساوش تخليو ليا like لي اعجاب اللي كتخليني نتاكد على ان الفيديو عجبكم. اما subscribe فراكم كتاكدوا لي على انكم مهتمين بهذا المحتوى البنكي، وغنقدم لكم ان شاء الله كل ما هو افضل. كان معكم مروان بشار، نتلاقاو في فيديو جديد.